انا علاش عجبتني المغرب؟ علاش انا تهضروا لي على المغرب وما المروك؟ انا اختي العزيزة المغرب، انا ما عندي ما دخلني حبيبتي في السياسة، انا ما عندي ما راح لي في السياسة. علاش هما ما يخلطوش؟ نقول لهم جزائرية، يقول لك اوه مرحبا مرحبا يا لاله. يقولوا ليش اسمعي الزليج وتيا وجزائري. ابدا ما عندنا ما دخلنا في السياسة، ما عندنا ما رحنا في السياسة. OK، انا انسانه جاية نحوس في هذه البلاد، بلاد سياحية، انا نمثل الجزائر وهما يمثلوا بلادهم. كاش ما شفت oui نقول لكم، كون ما تهلاوش ترك oui ترك يشوفوك ماني ماني، لا معاملة ولا ضحكه ولا والو، اسلوبهم كي نقول لكم كارثة. بصح هنا المغرب البنات يعاملوك احسن معاملة. الضحكة شوفوا من كيما نقول لكم من ال manager، من المدير، من كل يضحكوا لك في وجهك. ما كانش التكبر، ما كانش هذا خير من هذا. انا شفت العكس تماما على واش كنا نشوف. هذه هي صحيتي تعامل. حنا ما عندنا ما راح لنا البنات في السياسة ولا في ندور لكم، ها ما عندنا ما راح لنا يا اختي حنا في السياسة ولا ال politique. واش راح لنا حنا بينهم بين الدول؟ حنا نهضروا على الشعوب، نهضروا على المعاملة، نحكوا على اللسان الحلو، على الظرافه. رحت les hôtels في البلاد وما كانش هذه المعاملة. ما هنا ظريفين رواحي، شوفي الماكلة كاينه، الخير كاين، ماشي غالية بزاف. هذه هي، انا عجبتني. قبل هز عليهم نظره صراحة ماشي مليحة، mais كي جيت شافت عيني ما دركا واحد ما يزيد يقول لي المغاربة فيهم وعليهم وماشي ملاح وفيهم شافت عيني غير كل خير. ما شفتنا في القفاطن ب 15 و 20 مليون، روحي هنايا شريه original بالمغرب جديد الاخر تاع الاخرين، فهمتي؟ تبيحوا لك ب 2000، 2000 درهم تاعهم، يعني même pas 200 ولا 180 pound. قفطان قفطان، فهمتي؟ اللي راهم يبيعوا لنا فيه حنايا ب 12 و10، هذوك الشابين كيما نقولوا بالسمسم ومحروجين ومطروزين وثقيل وكيما تاع دنيا بطمة، وكيما ما يفوتش 4 ملايين يا جدكم بالدراهم الجزائر، ويجيبوه للجزائر يبيعوا لنا ب 10 و12. قسما بالله الجلابات هنا البنات غير هما. جلابه منيش عارفه بشحال هنا تلقايها غير 50 اورو ولا 40 اورو ولا ما كاش حاجة كيما قلب المكان. انا قلت له نعود نجي هنا نزيدش نشري هنا القفاطن وجلال من بلاد واحدة اخرى، هذه بلادها. انا نموت مضروبة على الجلال، نموت نحب الجلابيات. طلعي الكارفور.